سي ابراهيم. سيدي رضوان. كيف الحال؟ كلشي مزيان. الحمد لله، الله يبارك فيك. الاخوان والاخوات، نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله، بداية اسبوع موفقة للجميع. تا هاد الخير، تبارك الله اخويا ابراهيم. تبارك الله صراحه، شوف. انت شحال داز هاد الخير هذا؟ كان في البدايات ديالو، يعني في البدايات الاولى كان طلق بشي 400 500، donc à partir 400 مليون. تبارك الله، ما شاء الله. وكنا مؤخرا كنا درنا واحد la vidéo هنايا، كنا قلنا ودي هنا les prix وصلوا ما بين 400، ما بين 900 الف دولار حتى 1 مليون point 5، يعني مليار ونص appartement. وكاينين بعض الناس شكوا، يعني قال لك لا، ما كاينش هاد الاثمنه. فعطيناهم حنايا ال website ديال same agencies اللي تيبيعوا هنايا بهاد les prix هادو باش يدخلوا يتشيكيو ضروري. شوف، انا ما نقول لكمش هضره الاخوان، كاينين المصادر، sources اللي تدخلوا وتشيكيو منهم les informations ديالكم باش تعرفوا الاثمنه وباش تعرفوا اي حاجه. وغادي نجاوب بعض الناس اللي قالنا انا مثلا بلاصة ما نشري هنا بمليار ونص نمشي نشري مثلا 15 appartement. اخوان، رجاء خصكم تفهموا في مجال العقار، مجال العقار مجال جد مختلف، جد مختلف. بحال واحد مثلا راكب في ميبخ وواحد راكب مثلا في داسيا، واحد راكب مثلا في اكسنت، وواحد راكب في اورس، واحد راكب مثلا في رولز رويس، وواحد راكب مثلا في بي ام. ماشي بحال بحال، not the same. كل la gamme ديالو، chaque audience عنده الاستهداف ديالو. هاد les projets مستهدفين بعض les catégories اللي هما déjà، خير دليل هادشي راه كله مبيوع، راه كلشي مبيوع، راه ماشي غادي تجي وغادي تلقاها. donc هادوك الناس déjà شراو، كاين اللي تيجي ل flipper. راه هاد العقار راه ماشي بحال بحال، راه تمشي عند واحد تيشري قصر ب 7 مليون دولار ولا 9 مليون دولار في مراكش، 9 المليار، غادي تقول لي واكل انا عندي 9 المليار نشري خمسة les meubles، هو راه عنده 500 meubles، فهمتي؟ يعني ما تتعني ليه والو. حنا ملي تنعطيوكم هاد les visions، حنا تنوريوكم اختلافات في العقار. راه كاين مثلا كيليز مستهدف مثلا الكراء، هنا مستهدف واحد الطبقة اللي déjà عندها les projets و déjà عندها مشاريع و déjà تيكونوا في ال luxury، في واحد ال luxury ديال القائمة ديال l'audience. يعني دائما حنا خصنا نعرفوا les audiences، يعني الجمهور المستهدف. مثلا بنشري هنا، راه ماشي انا بادي في حياتي مثلا غادي نجي نشري appartement مثلا في ايما فينو whatever some project. شحال من واحد تنشوفو تيدير هاد الاخطاء، مثلا au lieu مثلا يشري deux appartements صغار يبدا بهم مثلا في l'investissement عاد يبدا يكبر، تيمشي يدير هذا الخطا، تياخذ واحد ال biggest appartement. l'investissement هو واحد mindset. donc هذه هي الهضرة اللي غادي نعطيو اليوم، نتمنى اننا فدناكم بها والله يسر الجميع.